بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفيكسد والستاكي. مواضيع جدا سهلة اليوم. في البداية أنا في عندي هون layer CSS وهي عبارة عن باراجراف حكيت لها position fixed وبتن 30 بكسل. أول سؤال راح أسأله، هو العنصر هذا راح يتحرك بالنسبة لمين؟ راح يتحرك بالنسبة للشاشة. مرة ثانية، راح يتحرك بالنسبة للشاشة. يعني لما احكي له بتر 30 بكسل راح ينزل لتحت، والمسافة راح تكون من الشاشة للباراجراف هي 30 بكسل. فالموضوع جدا بسيط. لما احكي له بوزيشن فيكسد فمعناته بحكي له العنصر راح يكون بالنسبة للشاشة. يعني تحريك العنصر بالنسبة لمين؟ بالنسبة للشاشة. لما احكي له مثلا بتر 30 بكسل فراح ينزل العنصر لتحت، وراح يكون المساحة بين الشاشة، خلينا نحكي الويندو، والعنصر 30 بكسل. والسؤال الثاني نتذكره، ماذا سيحدث لما كان الأصلي؟ راح يختفي، والعنصر اللي كان تحتيه راح يطلع فوقيه. مكان العنصر راح يختفي، والعنصر راح يكون بعديه بترتيب عناصر HTML راح يجي مكانه. فكانت دوت فورجت تو سبسكرايب كانت تحت، هي طلعت مكان اللير CSS. تعال نطبق الكود عشان نفهمها 100%. أنشأت لك فولدر جديد fixed داش ستاكي، رقم المحاضرة 35. في عندنا اندكس. في الاندكس عملت لك شيء جدا بسيط، في عندنا سكشن HTML وات اذ HTML، وفي عندنا هون ايش فقط باراجراف. سكشن ثاني CSS نفس الشيء وات اذ CSS وعندك باراجراف. سكشن ثالث جافا سكريبت وات اذ جافا سكريبت، وبرضه عندك باراجراف شوي طويله. طبعا الكلام المكتوب هون مش صحيح، بس انه اي كلام مش تقدر تقرا الحكي. بعدين في الستايل شو سويت انا؟ قلت له الاتش تي ام ال والسي اس اس والجافا سكريبت اعطيني الماكس ويدث لهم 400 بكسل. في نقطة مهمة برجع أكد عليها في كل محاضرة، إحنا دورة من الصفر إلى الاحتراف، فما بشرح فيديوهات منفصلة. كل فيديوهاتنا مبنية على المحاضرات السابقة. فرقم المحاضرة 35، في عندك 34 درس تم شرحه. كل خاصية بتلاقيها مكتوبة اعرف إن إحنا شرحناها سابقا. ماكس ويدث 400 بكسل، فتطلع صار عندك كورنر بوكس قديش الماكس له 400 بكسل. بوردر 2 بكسل سوليد ريد هي اللون الأحمر. مارجن باتون من تحت 30 بكسل. تكست الاينمنت سنتر كل النصوص تكون في المنتصف. بدي اجي هسه على HTML H1 هو وات اف HTML واحكي له بوزيشن فيكسد. سيف. اول شغله انتبهنا عليها العنصر كان في السنتر، صار وين؟ على الليفت، ومكانه اختفى واجى مكانه الباراجراف. لو بدي انزل لتحت شو انتبهت؟ انه العنصر بظل ثابت في مكانه. يعني لو اعمل سكرول وتلاقي العنصر دائما راح يظل ثابت في مكانه. طلع كيف؟ طب شو الفائده منها؟ تعرفوا الاعلانات تلاقي مثلا في عندك هون اعلان بظل ثابت. فكره الفيكسد هي بكل بساطه بتثبت العنصر في الشاشه، وطول ما انا بسوي سكرول راح يظل ثابت. هسه بقدر اتحكم فيه، بحكي له بتون مثلا 0 بكسل هينزل لتحت. مثلا احكي له رايت برضه 0. اتفقنا 0 فيش داعي تكتب بكسل، صح ولا لا؟ هي انتبهت، هي صارت هون. لو بدي ارفعها شوي ساعتها بكتب بكسل، ممكن احكي له 50 بكسل من تحت، حتضل دائما تحت. شفت كيف؟ هي فيكسد. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. بدي اسوي لك اياها هسه اتش 1 راح اسوي لك عليها كومنت. طب نيجي هسه على السي اس اس اتش 1. في السي اس اس شو بدي احكي له؟ بوزيشن ستاك. سيف. صار شيء ولا صار اي شيء. لو حكيت له من التوب 20 بكسل. وخلينا نحكي شوي على الار. مش علمتك انا واحد ار اي ام هي قديش بتكون من الاتش تي ام ال 16 بكسل، فراح تبعد عن الصندوق من فوق بمقدار 16 بكسل. لو حركت السكرول شو انتبهت؟ إن العنوان ظل موجود، صح؟ قاعد بنزل العنوان لساته موجود. لما خلصت السكشن اللي هو سي اس اس بنروح هسه على الجافا سكريبت اختفى. شو معنى الكلام هذا؟ بتحسوا نفس بيهيفير فيكسد، لكن بيحكي لك انا مش من الويندو الشاشه كامله، لا انا من البيرنت. كيف يعني؟ ارجع للاندكس. السي اس اس
انت عندك ال H1 مين ابوها؟ السكشن CSS صح؟ فانا بحكي له نرجع للستايل، بحكي له شفت ال H1 اعطيها ستايل واعطيها من فوق 16 بكسل. لما جيت هون مين انتبه انه في فراغ 16 بكسل حيظل ثابت، اكبر لك اياه خليها 32 هيزاد، صار في عندنا هسه 32 طلع 32 خليها كمان اكبر 3. اتوقع الفكره صارت واضحه. طيب متى بيختفي؟ لما الاب يختفي. طلع اول ما ينتهي الاب اختفى. طب اذا رجعت لها هي راح تظهر، شفت كيف؟ تفضل ماشيه معي ماشيه معي ماشيه معي. متى راح توقف؟ لما اطلع من الاب. فالستاكي بكل بساطه انت بتتحكم فيها جوا الاب فقط، انت بتتحكم فيها جوا الاب، تظل ثابته عندك جوا الاب. اتمنى اني اكون وصلت لك الفكره ببساطه. راح اجي هسه هون نفس الفكره، بس شو بدي احكي له؟ توب زيرو. نيجي على الجافا سكريبت، انزل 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 انزل. طلع ليه ما اشتغلت؟ لانه هاي CSS، لازم احكي له جافا سكريبت، هيك صح؟ بالضبط، هي جافا سكريبت. انتبهت؟ ما اعطى مساحه من فوق، وطول ما بقرا في الفقره هيظل العنوان موجود. اكيد شفته في صفحات كثير، مش بتكون تقرا فقره وبظل العنوان موجود وانت بتعمل سكرول. هسه بقدر اسوي لك انا تصميم احترافي، لكن انا ما بدي تركز على التصميم، ركز فقط على الفكره. اكيد راح نستخدمها لقدام ونسوي نفس الحركه هاي، انه مثلا الكلاينت العميل بيقرا بالفقره وبظل العنوان ثابت. اتمنى كانت الافكار واضحه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في اخر محاضره لنا في البوزيشن، وهي راح تكون عباره عن ابسوليوت وهي اهم واحده. ويعطيكم العافيه.